السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعكم أبو مالك بحلقة جديدة. الشغلة اللي تعجبكم تدلنا عليها هي شعبيات مورقة تبع إدلب أو أريحة، كثير طيبة تعجبكم. عمي الله يخلينا إياه ويحفظه، بده نسوي له مثلها سهلة، ما بدها شي، بس بدها سمنة منيحة تكون ظريفة. مع السمنة بدنا مكونات، بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي. فبدنا 3 كاسات طحين، شايفين شلون هذول طلعوا وزنهم 500 جرام. بدنا معلقتين كبار قطر، بدنا معلقتين كبار سمنة، بدنا كاسة مي، معلقة صغيرة بيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة ملح. يلا نبدأ عرفت. لا هلا بنخلط المقادير. شو أحلاها شلون طلعت. هلا ندهنها بالسمنة وبنغطيها بنايلونة لشي ساعة زمان لحتى تطرى. بعد ساعة نكشف على العجينة، ما أحلاها. شايفين شلون رقيقة صارت ولا أحلى منها. هلا هاي بنساويها اسطوانة وبنقسمها شاب صغيرة، وندهن كل شقفة بالسمنة ونحطهم على جنب ونغطيهم ونريحهم. ربع ساعة بنرجع لكم. هلا بناخد وحدة وحدة وندهنهم بالسمنة. هلا بندهن هون سمنة، بنساويهم دائرة، ندهنها بالسمنة. بعدين نطويهم على بعضها ونحطها على جنب. نحطها فوق اختها، ما بيلزقوا على بعض لان فيهم سمنة. نحط هلا وحدة ثانية. هلا بعد ما خلصناهم كلهم ناخد وحدة وحدة ونشدها ونمطها، شايفين شلون، وبناخدها من اولها نكبسها على حالها، بعدين بندورها على حالها، نكبس عليها شوي هيك ونحطها بالصينية ونحط عليها سمنة ونغطيها كمان شي ربع ساعة. شوف شلون تموا هيك تضربوها تشطوها تمطوها، انتبهوا عليها لأنه رقيقة. هلا هي بتسمكوها من هون، تكبسوها تلفوها على حالها، تكبسوها من فوق شوي، تحطوها قدام اخواتها هيك ليخلصوا. بنحط لهم شوية سمنة على وشهم ونغطيهم شي ربع ساعة. نكون حاضرين القشطة أو الجوز. بعد ربع ساعة ناخد وحدة وحدة ونكبسها بالنص هيك، بعدين نفردها هيك. وعنا القشطة والجوز وفستق، حاطط لهم الفستق قرفة وهيل وسكر وقطر وخلطتهم، والجوزات حطيت لهم قرفة وقطر وسكر وخلطناهم. نحشيها هلا شوية قشطة، بعدين ناخد الكنارات نحطها هيك هيك، بعدين نساوي من هون نكبسها هيك ونقلبها ونحطها على صينية مدهونة بزيت نباتي. شوية قشطة بالنص، هاي الفستق الحلبي، والفرن على عالي على 500 فرنهايت، يعني شي حوالي 250 مئوية. بتحطوهم بالوسط، بعدين بتوطوا الحرارة لشي 400. وإذا لقيتوهم من فوق التدعوا أكثر من تحت أو غمقوا أكثر من تحت بغطوهم شوية فويل ألمنيوم من فوق، مشان إيش؟ مشان ما يحترقوا من فوق. طلعناها من الفرن، ما أحلاها. زيناها فستق حلبي
حطينا لها قطرات ريحه بتاخذ عال، ان شاء الله تعجبكم، جربوها وتدعونا، ولا تنسونا بالشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.